سلام الله عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم هبه شانيل. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله موجه لتلاميذ سنة ثالثة اعدادي العمومي اللي تيقراو في العمومي من اجل ولوج الجذع مشترك علمي خيار فرنسية او التكنولوجي في ثانوية محمد السادس للتميز بن قرير، مؤسسة معروفة جدا جدا، وكنت تكلمت عليها في واحد الفيديو. رجعوا القناة ديالي قلبوا عليه غتلقاو جميع التفاصيل. بالنسبة للترشيح بدا من 13 في شهر 6 ومستمر الى غاية 2 في شهر 7 عبر الموقع. غنخلي لكم الرابط ديال الموقع، دخلوا ليه وتعرفوا تفاصيل اكثر عن عملية الترشيح. سلام الله عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم هبه شانيل. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله موجه لتلاميذ سنة ثالثة اعدادي العمومي اللي تيقراو في العمومي من اجل ولوج الجذع مشترك علمي خيار فرنسية او التكنولوجي.